صح الوطن انجرح بس هذا مو مقياس، النخل من ينجرح ما يشتكي من الفاس، ما دام اسمنا علم يعني احنا تاج الراس، ينقاس بينا الذهب مو بالذهب ننقاس، علمني جرح الوطن اضرب مثل للناس، النصر مو بالعدد النصر رفعت راس. فعالية من اعداد وكلمات الاستاذ محمد علي، فعالية الغيرة العراقية. تحية اجلال واكبار لشهداء الجيش الميامين ولكل شهداء العراق الابرار. قبل كانت حرب يا ليل بغداد، وقبل كانت حرب ما تطير الطيور، لوين ابن العراق يحرر القاع ويخلي الحمامات تطير وتزور، وننظف بلدنا من الارهاب، وراية نصر دقينا على الصدور، علي حب الوطن طشينا تشكليت، وحق الما يحبنا يبكي مقهور، وهسه الغيرة تتلاطم على الصدور. قبل كان الارهاب ببابي يفتر، وهسه بكل مكان الورد منثور، وكل اللي حكيت انتو سمعتوه، زود ام الشهيد الضحى تنذور. ام تربو وتطينا وللنجمات تودينا وبالدمعات تغنينا، فراقت يا يمه كبرى من دموعك للبصره، خليت بقلب الحسره دعواتك اتحزن بيها، ضحكاتك لا ما ناسيها، بس انت اللي تسويها تربو وتنطلقع، وما تهمنا ايام ضيج ولا تنشف بينا ريج، وغيرنا لو قيش دور نركض احنا على الغميق وما تهمنا ايام ضيج ولا تنشف بينا ريج، وغيرنا لو قيش دور نركض احنا على الغميق الأمان اللي يسهر وتبقى انت نايم ولو علينا لوقت ضاق نسوي كل رجع انطلاق، ننزل الدنيا واهلا ونرفع اسمك يا الله بيكم. جسدتم روح النصر، يعني فعلا اللي يشوفكم زي العسكري تفرح. انتوا ايضا جبتوا الدور، سوف اقول لهم حيل بعد حيل اريد اقوى. اتمنى مثل ما تبدعون بالمشاهد التمثيلية اتمنى لكم الابداع بالانجازات ان شاء الله رؤوس العراقيين مرفوع دائما. الله يبارك، شكرا جزيلا. ما بقولهم بعد.